حبيبه الهلالي. هذا جديد عملته، صراحة نفعني بزاف. عملت tapis في اللون ديالها. كي جاتكم؟ ها الوطنيه، ها تخافوش علي. قلت نستغل هذه الفرصة نجاوبكم هكا. كيفاش جاتكم العيشة في تونس؟ ماذا واش استانستي؟ انا متاكدة توليو باغيين تجيو لتونس في رمضان. ايه والله يعطيك الصحة. والله العظيم ناجحة 100%. هادشي انا عاد البارح كنت طفلة صغيرة كنلعب في الحومة. اش المواصل اللي وصلت لها؟ اش المواصل؟ قلت لكم لقيت هذا وانا نفرح. هادي اختراع رائع صراحة. باسكو تعرفوا الحماس اللي كيكون فيه ملي كنكون ماشية للمدينة العربي، vraiment احسن بلاصة كتعجبني في تونس. فيها واحد ال vibe ماشي عادي، كنموت عليها، vraiment vibe واعر. شوفوا و كتفكرني في ال vibe ديال المغرب، فهمتوا؟ بحال دوك الاسواق ديال مراكش وفاس وداكشي ناضي صراحة. عندهم ديك البلاصة احسن بلاصة بالنسبة ليا انا، وخصوصا so excited صراحة في رمضان. كيكونوا شي اجواء تما في رمضان عالمية. بغيت نهزكم ان شاء الله في رمضان باذن الله، اللهم بلغنا رمضان ان شاء الله يا ربي لا كتب. وانا متاكدة توليو باغيين تجيو لتونس في رمضان. انا وصلنا ل centre ville. كتكون ماشي تاكل وقت واعرة صراحة. شنو فين قلت انتم على بابا نويل؟ استغفر الله يا ربي، حنا مسلمين زعما. جبرتوني في الدار. المهم راه مصورت لكمش بزاف المدينة العربية، فهمتوا؟ الدنيا عامرة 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 مع دابا مع راس العام، الدنيا ما عندكش فين تحط. شوفوا انا بصوركم هنا في الكوزينة. البنات اللي كيقولوا لي صورنا روتيناتك، ها روتيناتي ها روتيناتي، ما كنخرجش من الكوزينة. المهم جبرتونا دابا عاد جينا. المهم ما فيه اللي طيب لا غدا حتى شي حاجة، قلت راني نمشي نجيب هكا شي حاجة ناكلوها. صراحة عندي الكوزينة ما مجموعاش، غنوض دابا نجمع الكوزينة ناكل ونمشي نتكا، حيت بصح ديك فهمتوا تمشينا بزاف، فهمتوا كيفاش درت هذوك الدروبه ديال المدينة العربية ما خليت فيهم حتى قنت. بصراحة وخديت من عندهم المقرود التونسي بنين، بلاتي نوريكم. كتكون دايزه حتى كيشدوك هذا هو كتذوق، فهمتي؟ بالسيف عليك صافي، ملي كتذوق ما كتقدرش تاخذ. شوفوا والله العظيم عندهم هذا تحفة، بنين بنين بنين. عندهم هذا البسيسه اللي وريتكم، وبزاف بزاف الحاجات صراحة عندهم بنان. شوفوا شحال من قرعه هادو خاويين، هادو خصهم يهبطوا، ديما حاصله فيهم. خاصني نبقى نستنى ريان حتى يكمل باش يهبطهم. خاصكم تعرفوا هنا راه ما كنشربوش نهائيا من الروبيني موسخ، كنشريو ضروري كنشريو الماء، كنشريو هكذا فهمتوا ستيكات ديال الماء، ما كنشربوش نهائيا الماء ديال الروبيني. Direct كنصور. دابا عاد غنعمل غنغسل وجهي. ما علينا ما وريتكمش. المهم هذا جديد عملته. المهم salle de bain عاد مؤخرا بدلت فيها شحال من حاجة. هذا جديد عملته صراحة نفعني بزاف كما كتشوفوا، نفعني. هذه حتى هي جديدة، شفتوا عملت هنا فين نحط هكا فويطات، وهذه عملت tapis في اللون ديالها. ما عاد ما كانوش عندي صراحة، déjà كان عندي المشكل ديال الماء. في الدوش، يعني كيخرج الماء بزاف لهنا. ايوا صافي وزدت هذا، بصراحة نفعني ديال بصح، واخا ما كمليش هاد الجهة هادي، ما كملت، شفتو بقات، ولكن المهم على الاقل هاد الجهة هادي مغطيه. رجعت لكم كما قلت لكم على اساس غادي رين غادي يمشي يجيب لنا ناكلو وانا غنتكا، ولكن هيهات باقا لحد الان ما كليت، غنموت بالجوع. المهم صدقنا له هو مشى جاب ناكلو، لا انا تكيت، خرجنا تسخرنا. ايوا سيدي خرجنا تسخرنا، اش غنقول لكم، كتفهموا ديك كتقول صبروا fixer الكاميرا هذيك ديال كتقول غادي نمشي نهز غير شي حاجة، فهمتوا، نسخر حاجة وحده ونجي، كتصدق هز ال supermarché كامل. هو داكشي اللي وقع لي انا دابا. المهم كي جيتكم ها الوطنية، ها تخافوش عليا، فهمتوا، تخافوش عليا انا. المهم قلت لكم تسخرت، دابا نحل هاد السخره، غنموت بالجوع. الحاجة اللي كتصبرني ان ريان غيجيب لي المقلوب، فهمتوا اخوتي، المقلوب التونسي راه شي حاجة اللي كنموت على المقلوب ديالهم، بنين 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 بواحد الطريقة ماشي عادية. مقلوب شي حاجة واو بصراحة، مقلوب واعر. عندي صاحبتي جزائرية بوسه ليها من هنايا، حتى هي كتقول لي الماكلة التونسية الحاجة اللي كنحماق عليها فيها هي المقلوب. المغاربة والجزائريين اتفقوا على حب المقلوب. المهم ما علينا. شوف اخوتي، قلت لريان غادي يخرجني، اقسم بالله خرجني نشري المقارونه من نجي نشري التون، المقارونه والتون. شوفوا المقارونه والتون، هي كاينه المقارونه ماشي ما كايناش، ولكن الحماس اقسم بالله الحماس. لقيت، شوفوا شنو لقيت، واحد معايا هذا جبتو، فهمتو، توحشت هذاك شنو اسمه ديالنا يا ربي، جولدن ديالنا، توحشته والله العظيم. المهم جبت هذا كيشبه له، بغيت نعمل تشيز كيك ديال citron ان شاء الله. اذا المهم ماشي اذا ان شاء الله غنعملها باذن الله، ملي نعملها ان شاء الله نبارطاجيها معكم، كتخرج لي واعرة، كنت كنعملها في المغرب كيحماقوا عليها. بلاتي صبروا معايا. الحبيب يا كنور ديالنا، ما عرفتش انا ما كنستعملش كنور نهائيا، وتخيلوا تشهيت نعمل كنور، نطيب شي حاجة ونزيد فيها كنور، بالرغم من انني انا ما كنستعملش كنور نهائيا بالمرة. ماما علمتني ما نستعملش كنور في الماكلة، الماكلة كتجي بنينه بلا كنور، ولكن تشهيتو بقيت كنفتش عليه ما لقيتش كنور ديالنا، ما كاينش هنا. المهم جبت هذا ولا ما عرفت كيف غيصدق. قلت لكم لقيت هذا وانا نفرح، فهمتوا، شبعتوا لهذاك الجبن اللي كيكون في الشاون، عرفتوه داك الجبن، المهم هو شوفوا مرسوم فيه، شفتوه وانا نفرح. قلت لريان زعما يكون المذاق ديالو بحال الجبن ديالنا. المهم ان شاء الله كيسميوها هادي ريغوتا. المهم نجربو ان شاء الله يكون بحال الجبن ديالنا. شوفوا انا هنا اي حاجة كتفكرني بالمغرب ولا هكا كنشم فيها ريحه المغرب ولا كتشبه شي حاجة ديالنا كاينه في المغرب، جيب ما كاين ما ولكن فهمتوا، اقسم بالله اخوتي. شوفوا ملي كتخرج من بلادك شي حوايج اللي كانوا كيجيوك vraiment تافهين وعاديين، جبن حاجة عادية، كتجي كتولي تشوفها كتفرح، كتجيك شي حاجة قسما بالله العلي العظيم كتجيك شي حاجة كبيرة. المهم المعدنوس المهم انا قلت لكم تن المقارونه كاينين، ولكن انتم كتشوفوا تن المقارونه. جبت هذا الخبز الشرقي، ها هو ان شاء الله يخرج لي مزيان، نجربو. شوفوا لقيت هذه عجبتني، حسيتها هكا ال qualité ديالها واعرة، فهمت. انا هاد الحك ما كيلقى وقت شي يجيني، بلاتي صبروا عليا الحك. المهم قلت لكم ال qualité ديالها حسيتها مزيانه. ويلي اش هذا؟ المهم ها هي غنجربوا فيها الكيكه، نشوفوها كيفاش غتخرج. كما قلت لكم البنات والله العظيم كترجعوا فهمتوا اي حاجة كتفكركم ببلادكم كتسيبوا عليها، ما كتحسوش براسكم. بزاف البنات كيسولوني في الانستغرام، قلت نستغل هذه الفرصة نجاوبكم. ندى كيفاش جاتك المعيشة في تونس؟ ندى واش استانستي؟ ويكذب عليك الكذاب. غا كنمثلوا باللي استانسنا. بلاتي قبل كل شيء الشامية ماشي هي هذيك اللي عندنا حنا، الشامية ديالنا اللي كتباع في الشارع، لا. كتجي باش تشوفوا تفهموني. شوفوا كيفاش كتجي، بحال الزبده، بحال هادي، المهم من القسم ديال الزبدة confiture، فهمتوا؟ باش نشرح لكم مزيان. هادي اختراع رائع صراحه. قلت لكم البنات، صراحة باش يقولوا لي واش استانستي وهذه، كذب عليكم الكذاب. كنحاولوا نتاقلموا. كيف ما قال الملك الحسن الثاني رحمه الله، ما غاديش تلقى شي هوا بحال الهوا ديال بلادك، وما غاديش تلقى شي سما بحال السما ديال بلادك، وما يمكنش تكون مرتاح 100% الا ملي غتشم التراب ديال بلادك وغادي تكون في بلادك. ايه، غادي تتاقلم، خصوصا هنا في تونس. تونس، اش غادي نقول لكم، كيشبهوا لنا، هي اصلا تونس بكلها، ما فهمتوا كيفاش غادي نقول لكم، تونس ولافه، تونس مزيانه وكلشي. يعني ماشي واحد البلاد مثلا اللي غادي تقنط فيها ولا لا، بالعكس، فهمتوا كيفاش؟ ونفس ال vibe تقريبا ديال المغرب. انا قلت لكم ديتكم معايا المدينة العربيه، كنقول لكم شوفوا زعما بزاف ديال الحاجات كيتشابهوا فينا معاهم. شنو اللغة رجعت كنهضر فيها؟ كيفاش كيتشابهوا فينا معاهم؟ ما عليكم، ركبوا، شوفوا انا نعطيكم كلمات وانتم ركبوا الجمل. قلت لكم المهم يعني الحمد لله اللي كما قلت لكم ماشي شي فرق كبير، ولكن مع ذلك راه ما نكذبش عليكم ونقول لكم غادي تستانس دغيا ولا غادي فيسع فيسع غادي تولف ولا هاي هادو، ما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم. انا في اول فرصة ان شاء الله غادي زعما تجينا فرصة اننا ندخلوا للمغرب définitivement، راه غادي ندخلوا. هذه حاجة اللي متفقين عليها انا وريان. ريان واصلا هو اللي مشجعني لهذه الفكرة اننا نخمم زعما اننا نخرجوا للمغرب. المهم يكون خير ان شاء الله. هاد ال jambon انا وريان مدابزين، ما كنخليهش يشريه، ولكن هو كيشريه، ما عندي ما نعمل. شفتوا المقارونه والتن ولا ما شفتوش مقارونه والتن؟ جبرتوني. دابا خديت من الساشيات، دابا غندوز نستف كل حاجة في بلاصتها. كنتسنى في المقلوب ندوقو هاد الجبن هذا نشوفوه هكا ولا ماكا. هانتوما عندكم traditionnel، normalement صنع تونسي هذا غيكون. المهم انا حاسه هذا غتكون بحال كيما قلت لكم هذاك الجبن اللي كيكون في الشاون، عرفت؟ ويلي ويلي، غريب، بحال اللي فيه الماء. ويلي يا ويلي، بسم الله. هانتوما ال texture ديالو، انا قلت لكم بحالو. غريب، تزرفت زعما. عافاكم قولوا لي واش تزرفت. غريب، كيفاش نشرح لكم؟ ما جاش بحال، لا ماشي بحال اللي تخيلت. حنا جبن ديالنا هكا شاد في راسو، هذا جا في شكل في الفم واحد texture غريبة. قولوا لي تزرفت. شريها ب5000، تجي واحد 15 دراهم وزيادة. تزرفت. المهم مازال نعطيه فرصة، غدا الصباح ان شاء الله نجربو مع زيت الزيتون، نزيد نعطيه فرصة. المهم سونا ريان لحماتي قبل ما ناخدو، قلت له زعما كيجي حتى في الطاجين. المهم حتى اذا ما كليتوش نعملو في الطاجين، ماشي الطاجين ديالنا مغربي، الطاجين ديالهم تونسي، فهمتوا؟ ان شاء الله يا ربي في شهر رمضان يا ربي. شحال مديرونجياني هادي، مديرونجياني vraiment، سمحوا لي على هادشي ان شاء الله كله غادي نصلح معاكم، فهمتوا؟ نتوما معايا ان شاء الله تنصلحوا هاد الفضائح هادو. ما علينا، قلت لكم رمضان ان شاء الله غادي يكون، ان شاء الله normalement غادي يكون محتوى ديال الطبخ في رمضان ان شاء الله. غادي نجرب معكم الاكلات التونسية ونكون عاودت هاد الكوزينة هادي وصلحت هاد المصائب هادو وعاودت فهمت وصبغت الكوزينة باش ناخذ راحتي ان شاء الله ونعرفكم شوية هكا على المطبخ التونسي. المهم نكمل هادشي اللي عندي نحطو في بلاصتو. واحد الخبز غريبة عندهم هكذا كيطويوها وكيعمروها لداخل هكا سلايط، وانا كنزيدها sauce barbecue ودجاج. والمهم بنه بنه بنه. لا اليوم حنا وعاود التليفون. لا. هاي ذكاء. اوتيل مزيون وكليتو كابوتشينو بلا فلوس. وما بقاش فيك الحال، مشيتي بلا ختيتو نادا وخضرتوني ومشيتو بلا. العنابيه. بقى فيا الحال. بقى فيا الحال، باينة مبرعه في لوطيل وبقى فيك الحال. صافي يلا، من بعد غتشوف راسك في الفيديو ديال يوتيوب. صافي، من بعد غتشوف راسك. شوفوا ها اختي كتشبه ليها فوتوكوبي. اقسم لكم بالله بعد ساعات كنحس راسي واحد شوية مفروحه هكذا، واحد شويه ماشي طبيعيه، والا عندي تاخر في النضج العقلي. دابا انا تخيلوا معايا، دابا normalement انا نكون ناعسه، ماشي نكون ناعسه ولكن نكون متكيه، هذه 8 41 دقيقه. ولكن بغيت نشرح لكم، انا شاريه هذا جديد، قلتها لكم وريته لكم، قلت لكم شريته جديد باش نجرب فيه تشيز كيك. ايوا يا سيدي، دابا انا تشيز كيك ما لقيتش هذاك النيدو ديالنا بعدا اللي عندنا في المغرب، يمكن اصلا ما كاينش هنا. المهم لا هذاك لا غيرو ما لقيتوش هنا، فما نقدرش دابا نعمل تشيز كيك. ولكن ما بغيتش نرتاح، ما عنديش النعاس، impossible يديني نعاس اذا ما جربتش هذا. خصني نجربو شي عطاني الله. اقسم بالله دابا انا عندي شحال، 22 عام، وباقا فيا التفاهات هادي بحال شي بنت صغيره. اما اذا شريت شي لبسه جديدة ولا اذا شريت شي صباط جديد ولا اذا شريت، وفهمتوا، اقسم بالله كتفهموا داك الفرحة بعدا ديال حوايج العيد ملي كنا صغار. بعدا حاجه، انا باقي كنشري حوايج العيد، انا باقي كنشري حوايج العيد لحد الان كنشريهم، ومش غير كنشريهم وكنفرح بهم بحال ملي كنت صغيره، نفس الفرحه، نفس درجه الفرحه. ما فهمتش اللي عطاني الله. الله يخلينا ديما صغار، الله يخلينا ديما فينا البراءة وكنفرحوا بابسط الحاجات. صراحة هذه واحد النعمة كبيرة اللي بنادم يمكن انا ديك كنشوفها نعمه صراحه، حيت vraiment ابسط الحاجات كيفرحوني. شو انا معنقه. المهم من هذا ماشي ترى الدرجه، صافي ما هو غير لا لا، انا فرحانة به، انا فرحانة شريته والله حتى فرحانه. المهم ما علينا، غندوز نعمل اسهل كيكة كاينه، هي الكيكه ديال هذا اي دانون ديال الشوكولاته عندك غتعمل به. donc هذه اسهل ما كاين. انا نحطها، انا حيت غنخلطها بالاخرى، هذه كتخلط كتعمل الكيكه، فهمتوا؟ صافي انا من جوج بيضات، هذه اسهل ما كاين. المهم هو نجرب، ماشي شغلي، المهم هو نجربو ولا ما غاديش يديني النعاس. نعمل جوج بيضات، غنزيد yaourt chocolat اللي عندي. قلت لكم وهاد الجوج هادو ديال هادو غنخليوهم حيت هما اللي غنعبرو بهم الحاجات الاخرين، غنعبرو بهم السكر والزيت والدقيق. تخيلوا شنو وقع لي دابا، الكاميرا ما كانش ماشي، وقع لي مشكل في ال carte mémoire ما صوراتش. المهم قلت لكم هادوك الجوج عبرت بهم كلشي، اوف طاح لي ال moral حيت ما صوراتش. ولكن المهم حنا ما خصناش نخليو ال moral يطيح. المهم هادو عبرت بهم الزيت، عبرت بهم الحليب، وعبرت بهم السكر. المهم جوج ديال السكر، جوج ديال الزيت، جوج ديال الحليب، وخلطت السوائل مع بعضياتهم. ومن بعد زدت النواشف عاود ديال الدقيق ديال هادو والكاكاو، وها هي اللي عبرت بها. قجري شوية كنزيدو لها واحد هكا ديال الدقيق في الاخير وكنخلطو صافي وكتكون واجدة، كندخلوها للفران. normalement الكيكه ديالنا واجدة. غادي نزيدو دابا، غادي ندهنو هذا. ويلي ويلي حال دابا، واش انا الحالة ديال هادشي؟ راني دابا سخونة في بلاصتي مغطيه، كنتفرج في مسلسلي في هذا البرد وفي هاد الشتا، لا ما كاينش الشتا، ولكن المهم شد الحال شو كلي وليت بالكاكاو. الله كم تخلعت ولا الكاميرا كطيح. هاد الحالة مالي لحالتي. دابا غندهنو هذا ونرشو عليه فرينه، نرشو عليه الدقيق، ندخلوها للفران. الحماس، دهنو مزيان الجوانب عافاكم. حسب لي راسي حليمة الفيلالي. دهنو الجوانب مزيان، تخليوش الجوانب باش ما تلصق لكم. نرشوها بالدقيق بهذه الطريقه. اخوتي كنلقى راسي كنعمل هادشي بحب بشغف، يمكن غنحل لكم شي resto والله العظيم، فكنستمتع في هادشي صراحه. يعني على الاستمتاع، شوفوا الاستمتاع، شوفوا شحال كابه الدقيق. ويلي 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 ويلي، شد الحالة عامله في راسي، شد الحالة عامله في راسي، شد الشي. انا عاد البارح كنت طفله صغيرة كنلعب في الحومه. شد المواصل اللي وصلت لها، شد المواصل غنشرحو لك. شوف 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 هكا فين لصقت، نستاهل والله تنستاهل. ويلي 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 ويلي، ما سخرتش الفران، يا نسيت ما. اجي شوف الكيكه اللي عملت لك، حسيتها بحال مكوره. اقسم بالله نستاهل، والله نستاهل هادشي اللي وقع لي، اقسم بالله مكوره. اليوم معايا هاد الكيكه تخرج، حيت اذا خرجت غتكون معجزه. المهم ديما ملي كنت كنعمل الكيكات في دارنا مع ماما كتقول لي ديما ملي تكب الكيكه هزي يدك شويه، فهمت؟ فهمت علاش؟ ولكن المهم هزي يدك شويه. والله يهديك ما تحشمنيش وما تحشمنيش. Normalement اللي كنعرف ان ما خاصكش تحل عليها 30 دقيقه، 20 دقيقه، ما خاصكش تحل عليها. الكيكه تنفخت، طلعتها الفوق، عاود 20 دقيقة لتحت، صافي تنفخت شوية وانا نطلعها الفوق، طلعتها الفوق عاود واحد 10 دقائق. ما عرفتش هادشي كنجيبو غير من راسي اختي، ما عندي ما قالوا لي حد صراحه، عقلي قال لي طلعها واحد شوية الفوق وصافي وغنخرجها. المهم قلت لكم تاخذوا اي شوكولاط بغيتو. غنقسمو هكا صغير هكذا، نحطو هكذا، نحط معاه شنو واحد من هذاك اللي نفس الياغورت اللي طيبتو به الكيك، تزيدوه على الشوكولا مع شوية الحليب. المهم نوريكم الخلطة السحريه ديالي، شوكولات ونفس الياغورت اللي طيبتو به الكيك وشوية الحليب، ونحطوهم دابا يذوبوا. هانتوما هادشي بدا كيذوب. والان مع المفاجاة الكبرى، دقيقة دقيقة نجبدها من الفران. بسم الله. زغرتو زغرتو زغرتو. هي ماشي شي صديق ماشي واو، ولكن كأول مرة نعمل كيكة بالشوكولاتة. ويلي شنو هادي؟ يا فضيحتي، كنت باغا ندوق سلفتي منها، الحمد لله يا ربي، الحمد لله شفت هادشي قبل ما ندوقها. ويلي هادشي مكور اخوتي. المهم غتكل. المهم هانتوما تنفخت شوية، الامور تمام طيبة يعني. الشوكولاتة ديالي دابت، غنكبها دابا فوق الكيك. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. تركيز اللحظة هذه خاصها التركيز التام. ويلي الشوكولاتة اللي شريتها بالبندق ولا الفستق ولا شنو اسمه، المهم جا ناضي. شوفوا غير اللي ما بغيتوش تشجعوني باش نزيد نبدا. شوف شوف، ها قولوا لي قولوا لي قولوا لي ناضيه ولا ماشي ناضيه؟ زعما كمبتدئه كيفاش جاتكم؟ والله تمعلمه معلمه. كنتو شوفوا ريان شنو غنقول. هي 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 عالفوازير الدنيا. هي والله يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. هذه نشوفوها في شو اسمه ال marketplace نتاع كوريا ونتاع هونغ كونغ وكذا. ما تزيدش فيها عاوتاني، ما تزيدش فيها. ولكن ريان ما عمرك ما تحكم على الحاجة من المنظر. لا لا مزيان والله، عمرك تحكم على الحاجة من المنظر، حيت تقدر تاكل تلقى شي كويرات هكا ديال العجينة ديال الطحين. كان ما كملتش الحلقة. شنو الحلقة؟ هذه. راني في السبيطار. اويلي الله يحفظك، اويلي الله يستر. لا لا ماشي لدرجة ديال السبيطار. لا لا مزيانة. شي تعجنات، شي إيه، الريحة شميتها من غادي، كيفاش تقول لي؟ ريحتها بنينة. ميرسي. بنينة. شوف راه ماشي حيت انا طيبتها ولا راني تلقاها عليكم، راه والله العظيم ناجحة 100%، واعرة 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 وسهلة. هانتوما واعرة بصراحة. من الفوق نتوما تقدروا تزيدوا لها اي حاجة، اي حاجة بغيتو. انا صراحة عجبتني وهشيشة، vraiment جات هشيشة هشيشة صافي. ندوق سلفتي مادام جات مزيانة صافي. هادشي اللي كاين. كانت هادي على فيديو ديال اليوم. والله اليوم انا ويا juste هكذا غادي صافي نعمل معكم شوية في النهار ménage وهادي وداكشي خفيف ظريف. حتى لقيت راسي غاطسه في وسط الدقيق وفي وسط الكاكاو وكنطيب في الكيكه، انتما كتشوفوا. المهم صافي الحمد لله النتيجة على الاقل كانت مزيانه. غادي نخلي لكم الطريقة مختصره حيت انا خديتها من واحد الفيديو في تيك توك، غنخليها لكم تشوفوها باش، حيت انا قلت لكم في واحد اللقطة ال carte mémoire ما صورتليش اللي كنت كنحط فيها les ingrédients وكلشي. المهم ما نزيدش نطول عليكم، صافي غنجمع هاد شوية ديال القشور اللي توسخوا كلشي. وغادي نمشي نتكا. خليكم على خير وما تنساوش توصلي حتى لهنا، ما تنساش اذا باقي ما تابونيتي في la chaîne تابونا في la chaîne، نوصلوا 10K. خليكم على خير، bye bye.